كي نحكيو هجرة في تونس الناس الكل تتفجع، نحكيو على المهاجرين اللي جايين لتونس، حتى واحد ما يخمم في الهجرة الداخلية اللي صايرة متاع التوانسة في حد ذاتهم. مالوغوزمون العباد ما همش قاعدين يخزروا الهجرة من منظور واحد، ما همش يخزروا للمناخ، نخزروا للهجرة من منظور سياسي، من منظور أمني. برينسيبالمون شو تنجم تقول العبد هرب من بقعة ما عندوش فيها أكسي لشرب ماء، لازم المهاجر المناخي اللي في تشاد ولا في تونس ولا في النيجر يسمع بحقوقه باش يعرف بشنو يطالب بشنو ما يطالبش. واحنا توا في الليغ متاع أخيب أوقات دغوا انترناسيونال هومانيتير، معناها باللي نشوفوا فيه بالحروبات في اليمن، في فلسطين، في البقايا كل آخر همهم هو l'environnement. باهي انتصار، مرحبا بك. عايشك. اهلا وسهلا. عايشك. نحن اليوم باش نحكيو على موضوع الشائب معقد و سيريو، اللي هو ليميغراسيون، ما ليميغراسيون كليماتيك. باهي دونك كان نبداو هكا بطريقة بيداغوجية، نحاول نفهم شنية العلاقة بينات ليميغراسيون والكليما. هو كيف ما قلت انت معناها موضوع شيك، وحتى لي ديفينيسيون اليوم ما عنيش ديفينيسيون موحدة للمهاجر المناخي. حتى المنظمات الدولية واللي اكسبير كليماتيك جيك باغ اكزامبل ما تفقوش على ديفينيسيون واحدة للمهاجر المناخي. باغ اكزامبل نلقاو اليوم شنو هي اليوم اللي هي المنظمة الدولية للهجرة. أوكي. تقول مهاجر بيئي. جيك يقولوا انه المهاجر مهاجر، ولكن المناخ واحد من الدوافع اللي يكبروا معناها يتسبوا في الهجرة، اما ماهوش هو سبب معناها مباشر. اي نجم يكون بركان مثلا ولا سيزم ولا هما يعتبروه هذيك كانت تهزنا الديفينيسيون واحدة اخرى اللي هي في اليوان، المنظمة الأممية الدولية متاع لي ناسيونز جوني، يقول لك انه يهاجر بسبب كارثة، اما ما نعتبروش مهاجر مناخي وما فماش لاجئ مناخي. حتى في الكونفنسيون دو جنيف معناها متاع 1951 ديما نحكيو على لاجئ لأسباب سياسية دينية ولا سوسيال، اما ما فماش مناخ. دونك قاعدة الديفينيسيون ما عندها حتى ستاتيو جوريديك. فما كاين المنظمة الدولية للهجرة والجيك اللي يحكيو على مهاجر بيئي بسبب حتى التو يعني باللي ساير الكل في الدنيا وفي باللي ساير التو ما فماش ستاتيو واضح متاع إيميغران كليماتيك، ما فماش. وخاصة في المناطق اللي فيهم دي كونفلي، اللي هما مناطق دو كريز اللي تقع فيهم حرب، وتلقى زيد الظروف المناخية معناها سا رونفورس يعني تو لي زيفي الاخرين، سا رونفورس ديما. دونك ياخذوا اون بروميير كوز الدوافع الاخرين يسبقوها على الكليما. وعلاش؟ خاطر هذايا سي بوليتيك. اذا كان باش نحكيو على الكليما، باش نشتر العالم باش يولي عنده الحق. بورتون معناها اليوم نشوفوا في قضايا اللي قاعده تتربح اللي هما لاجئين مناخيين، اي بورتون معناها ما فماش ان ستاتيو جوريديك واضح اللي للمهاجر المناخي. سامحني، قضايا مننا نوع، يعني واحد يرفع قضية ببلاد على خاطر ما قبلتوش، على خاطر كيفاش exactement يرفعوا قضايا في التعقيب على رفض مطالب اللجوء كما صارت في بريطانيا très récemment في 2025.
كيما في أستراليا، كيما في نيوزيلندا. دونك هذوما كل ربحوا مطالب اللجوء لأسباب مناخية، خاطر المحامين نتاعهم وليزيكسبير ديما يلتجئوا للارتيكل 8 نتاع CEDH انه على البرانسيب دو نون غوفولمون انك تبعث عبد المناطق فيها مخاطر. تبعث عبد ولا ترجعوا تروح بيه البلاد بلوتو المنطقة فيها مخاطر، والمخاطر هذيا مخاطر مناخية بيئية كيما التصحر، كيما لي تيفون، كيما برشا حاجات. دونك توا قاعدين نراو في قضايا قاعدة تتربح، اما سي دي كا ايزولي يقعدوا ما فماش ان ستاتيو جوريديك اللي واحد الناس ديما تبقى حالة شاذة وتري بارتيكولير، على خاطر هذاك كان عنده الامكانيه باش يجند يعني مجموعه من المحامين وميدياتيكمون مشات معاه وبزهروا يعني. وزيد خاطر فما محامين وديز اكسبير اللي امنوا بالقضايا المناخيه، اللي يعرفوا اللي هي معناها قضيه غيال، ماهيش قضيه فيكسيونيل، معناها اللي العبد ما ينجمش يعيش في منطقه اللي ما عندهمش اكسي للماء، مع اللي المطر باش تهز العبيد، اللي برشا حاجات. وهذيك يظهر لي باغ اكزومبل وصل استراليا وفما سمعت بها الحكايه نتاع توفالو استراليا اللي عملوا اتفاقيه كي تتغم بالماء يمشيوا المواطنين كل استراليا يوليوا استراليين. جوستومون هذه حاجه من الحاجات، هي حل وفي نفس المشكله او في نفس الوقت مشكله، خاطر قالوا لي باش يمشيو شنو باش تولي الناسيوناليتي نتاعهم، اسكو باش يوليو استراليين، اسكو باش تقعد الناسيوناليتي نتاعهم الاساسيه معناها وهما يعيشوا في استراليا وما عادش عندهم بلاد. دونك حاليا هاكا عندهم سوليوشن باش يهربوا من الكارثه المناخيه اللي باش تصير. واما فما ان في جوريديك معناها ما نعرفوش على الناسيوناليتي نتاعهم، شنو حقوقهم اللي باش يمارسوها في استراليا، شنو واجباتهم، هذه كل مازال ما تحددش. وتوا سي ابليكي سي ان فيغور، يعني نجموا اللي يسكنوا في توفالو اذا عرش كي اون بيردو دي تير ولا ينجموا يمشيوا لاستراليا. هي الاتفاقيه اللي عملوها يقول لك كي تضغم توفالو كل بالماء، مش كا. دونك كي وقت اللي ما عادش توفالو اكزيست وقتها الكلهم يمشيوا لاستراليا. اوكي، دونك يعني بما معناه ان واحد مهاجر مناخي يعني عايش في بيئه اللي مهدد بتبعيات ولا تداعيات التغيرات المناخيه. نجم يكون ارتفاع منسوب الماء، نجم يكون عرش، تويسترز، اعاصير، لكن à certains moments tout est conséquence des changements climatiques. يعني تحديدها معقد، يعني تكون فلاحة تبدلت، نجم تكون سيشريس، يعني في الاخر ما نعرفش كان ثم دي ستاتستيك ولا ما ثم بورسنتاج كبير على القليله من الجلوبال ساوث كونسيرني. هو فما بورسنتاج كبيره من الجلوبال ساوث، هذيك علاش ولينا نحكيو على الميغراسيون ساوث ونورث ساوث، ووليت فيها تحديدات. وهوني كيستيون مهمة، كيستيون لي ستاتستيك، خاطر هي الهجرة المناخية اللي اكزيستي دوبي توجور. كانت من الأول هجرة داخلية، انه العباد تهاجر من منطقة لمنطقة في وسط بلادهم، كيما في تونس معناها، كيما اللي شفنا الهجرة من الجنوب للشمال، العباد تقعد تبع في الفلاحة وكل، ولا للساحل يعني يخرجوا من الأراضي للساحل ولا. ومن بعد معناها وهذه الأسباب بعد عديدة، انه قاعدة العباد تهاجر كان داخليا، العباد ما عندهاش فلوس، العباد ما عندهاش لي مويان، العباد ما كانش تحب تخرج من بلادها. ومن بعد وليت معناها فينومين جلوبال، انه شونجمون كليماتيك سي بارتو دون لو موند. قاعدوا بلدان معينين في النورث اللي هما ما عندهمش نفس المشاكل اللي عنا في الجنوب. دونك
ولينا نحكيو على امبليفيكاسيون نتاع الفينومين. نعرف اللي هي زادت من 1980 زادت 5 فوا حسب 5 فوا ولا 8 فوا حسب الاف او. لي زون كونسيرني يعني ولا لي بوبل كونسيرني؟ لي بوبل كونسيرني انه الهجره نتاعهم زادت 8 فوا. ولينا ما عادش نحكيو على هجره داخليه، ولينا نحكيو على الهجره الخارجيه اكثر من الهجره الداخليه. وقبيله باش نرجعوا لكلمه شائكه، خاطر ما نجموش نفصلوا معناها الهجره المناخيه على الهجره الاسباب اقتصاديه. خاطر انت اذا كان عبد عايش حياته كل ومعامل على الفلاحه ولا معامل على المزروع الفلاحي نتاعو وكل، دونك زيدا سا امباكت سون ايكونومي. ماهوش ما ينجمش ياكل، ما ينجمش زيدا يربح فلوس. على ذيك التوا ديفينيسيون ماهيش واضحه. على ذيك نقولوا اللي سبب من الاسباب هو المناخ، ومازال بلوتو المجتمع الدولي ما عملش ديفينيسيون واضحة وصريحة للمهاجر المناخ. نحاول نفهم، خاطر ديجا القضية نتاع الميغراسيون موضوع حساس سورتو الباي دو نور في المطلق. ولا رياكسيون نتاعهم ناتوريل سي لو بلوكوس، يعني لازمك تحد من الهجرة وتعمل هجرة سيليكتيف وسور دي باز عارف بتتر نتاع المارشي دو ترافاي اكسيتيرا. دونك ça complique en quelque sorte le traitement يعني de la cause si elle est menée par les pays du Nord. خاطر ما sauf des cas rares mais يعني التغيرات المناخية ماهيش قاعدة على قليلة تخلي اللي يسكنوا في أوروبا ولا في أمريكا يهاجروا بينات البلدان ولا بينات لي كونستيلاسيون دو بي. نعرف ثم هجرة تنجم تصير في وسط أوروبا، مي رارمون من أوروبا باش يمشي لكندا بور دي ريزون كليماتيك، ولا من أمريكا باش يطلع لكندا، ولا ألوركو في الكا الآخر من البلدان اللي سواء تحت الصحراء سواء شمال أفريقيا سواء في الريجيون مينا ولا حتى في جنوب شرق آسيا. يعني ديجا ناتوريلمون هما لي فيم تاع شونجمون كليماتيك يظهر عندهم أكثر، ما نعرفش علاش داير. et donc ça complique la chose, ça crée une hiérarchie déjà drainée من des époques anciennes نتاع rapport de verticalité, un rapport de pouvoir وتزيد عليه يعني des conditions climatiques هكا ça rend la chose beaucoup plus injuste. الحقيقة نحكيو على برشا حاجات انت قلتهم توا مهمين، اللي هي اليارشي نتاع لي بيي دو نور. باغ اكزومبل عندنا الباكت دازيل دو ميغراسيون اللي عملوا لونيون اوروبيين، واللي هو يتعامل مع موضوع الهجرة بطريقة أمنية. معناها يراو كاين لابروش سيكوريتير، ما فما حتى دفاع آخر. مع طلوع الأحزاب اليمنية في الأوروب اللي هما رافضين لي ميغران كيلكو سوا صفتهم كيلكو سوا الدوافع اللي وراهم. دونك باغ اكزومبل في الباكت هذيا ولاو يعالجوا في الهجرة في مناطق العبور كما تونس وليبيا وتركيا. دونك يوفروا كل شيء، فلوس، اسيستانس تكنيك، كل شيء للبلدان هذيك باش ما تخليش المهاجرين يتعدوا. الوغ كنا نجموا نوفروا فلوس المشاريع لمواجهة التصحر، المواجهة لشانجمون كليماتيك وجو دو لابروش سيكوريتير. اللي باش يجاوبك كان جا موجود واحد من اليونيون اوروبيان باش يقولك موجودين دي بروجي هكا، ماهوش موجودين بنفس المقدار وبنفس الانسيستانس كيما لابروش سيكوريتير اللي نعالجوا بها المشاكل هذوما. باغ اكزومبل تونس ولا ليبيا ولا تركيا هما بيدهم
بي داكوي بي دو ترانزيسيون وبي اللي قاعدين يخرجوا منها المهاجرين معناها زيدا. دونك هذا يخلي الوضعية تزيد تتعقد، انه عبد هيرب ديجا من كارثة مناخية، يلقى ابروش سيكوريتير، يلقى روحه ديجا محصور والا في الحبس، لانه جوست حب معناها تكون عنده اكسي الموارد اساسيه حياتيه كيما الماء، كيما الماكله، كيما حاجات عاديه. ديما احنا باش نقولوا لي هذايا معناها باش ندخلوا في لي كليشي وكل فما زياده دوافع ايكونوميك وفما دوافع اخرين. اما برينسيبالمون شو تنجم تقول العبد هرب من بقعه ما عندوش فيها اكسي لشرب ماء، هذيك ما ينجم يكون كان الدفاع الاول معناها يحب يشرب شرب ماء كيما العباد الكل تشرب في الماء. دايوغ هذيك عليه باغ اكزومبل في ايطاليا اللي هي بورتون تابعه لليونيون اوروبيين واللي هما يتعاملوا بالابروش سيكوريتير مع المهاجرين الكل اللي جايين من شمال افريقيا ومن جنوب المتوسط، ومن جنوب المتوسط الكل. باغ اكزومبل عندهم قانون يمنع انك ترفض مطلب لجوء للعبيد اللي جايين من نيجر وتشاد. ما نعرفش علاش اختاروا لي دو بي هذوما اكاهاو، بتيت هما اللي عايشين في لي كونديسيون اكستريم تاع شونجمون كليماتيك. اما هذوما معناها قانونيا في ايطاليا ما عندكش الحق ترفض لهم مطالب اللجوء اللي يعملوها لاسباب مناخيه. ويقولوا راو نحن جينا على خاطر اللي يعرف، خاطر مش الناس كل زيد عندها المعلومة اللي هو ما عنده الحق يطلب لجوء في معناها عبد اللي هرب من بلاد لبلاد باش يتعدى من نيجر ليبيا لتونس على البحر لإيطاليا، ما يعرفش هو شنو عنده، شنو يضمن له القانون الإيطالي مثلا. ما يعرفش اللي شونجمون كليماتيك خليه عنده الحق في اللجوء في إيطاليا. دونك حتى الاكسي للمعلومة قاعدة هكا في دوائر صغيرة، دوائر لي سيانتيفيك، دوائر العبيد اللي تخدم على الهجرة واللجوء المناخي. دونك العبيد تمشي، وإذا كان كيف ما قلت أنت معناها يجندوا له مجموعة من المحامين الخبراء، إذا كان الكوز متاعو تولي ميدياتيك وقتها معناها نسمعوا بيهم ويكون معناها ينجم يربح حقه في اللجوء. تم دي زيكزامبل اخرين تاع بلدان اللي عندهم ميم سي مش قانون واضح، ما عندهم من سيرتين aisance et facilité de recevoir des immigrés climatiques. الحقيقة توالي malheureusement، أما جوست نعرفوا اللي سمعنا بيهم معناها هما القضايا اللي تربحوا لأسباب مناخية، كيما القضايا اللي ربحها الإكسبير في بريطانيا معناها en faveur de جمال باشا اسمه جميل، مش احنا نقرأه بالمصري. اللي هو معناها ربح une cause المهاجر فيلبيني. هما ارتكزوا معناها على الارتيكل 8 متاع CEDH انك ما تنجمش تروح بعبد البلاد فيها دونجي ايمينون البلاد معناها. وهو قال اللي هو هيرب من ليتيفون، ما عادش عنده عائلة، ما عادش عنده مصدر رزق، دونك التجأ لبريطانيا اللي هي رفضت معناها من الأول. دونك قعدوا يخدموا على القضية هذيا عامين، ومن بعد ربحها. وكي ربحها من أجل الدوافع المناخية. كيف في أستراليا مواطن من جزيرة من لي بيي أزياتيك اللي هما بيانتو معناها مناسي باش يغرقوا مالوغوزمون بالماء، باش يرتفع منسوب المياه. كيف زيد ربح القضية في نيوزيلندا. هذوما معناها قعدوا ديكا إيزولي، أما كميم قاعدين يصنعوا في الفارق. إنه وصلنا إنه عبيد تربح اللجوء من أجل معناها دوافع مناخية. يزيد يرسخ فكرة إنه المهاجر المناخي فما مهاجر مناخي بخلاف المهاجر لأسباب اقتصادية، بخلاف المهاجر لأسباب سياسية واللي كيف.
دونك مالوغوزمون قعدوا معناها دي كا ايزولي والا دي كونفنسيون بيلاتيرال كيما ما بين استراليا وتوفالو. مازلنا ما شفنيش معناها حاجه اللي هي تنجم تطبق على البلدان الكل. دونك قعدوا دي كا ايزولي. اما ça n'empêche que c'est des petites victoires معناها في الهجرة المناخية. Non, ça inspire ou ça donne un sens على القليلة les autres tissus اللي يخدموا على الموضوع، société civile، نعرفش منظمات. d'ailleurs ما ثماش هكا des axes d'activisme على plaidoyer، على pas un plaidoyer mais في المطلق plaidoyer pour reconnaître juridiquement على القليلة على مستوى البلدان، يعني مش لازم حاجة global. والله اللي قاعدين نراو فيه معناها ونقراو فيه اللي هما معناها نفس البلد اللي طبق في أشد العقوبات في لي ريستريكسيون هو اللي الكوميتي سيانتيفيك نتاعو قاعدة تخدم على الهجرة المناخية وعلى ليغاليزاسيون تاع ستاتيو تاع الميغران كليماتيك اللي هي إيطاليا. قاعدين يخدموا عليها عندهم 5 سنين، قاعدين يخدموا في خدمة كبيرة، قاعدين بيان سور يشاركوا في المنظمات الدولية والمنظمات الأممية، ومعناها اون اسبير الكل نراو لي ريزولتا كونكري نتاع المجهودات هذيك. علاش هما كونوا معناها كوميتي نتاع خبراء اللي يترافعوا في القضايا هذيا. ويظهر لي معناها كيف ديما لازمنا نرجعوا للفولغاريزاسيون دو لانفورماسيون. لازم العبد المهاجر مش ليكسبير اللي هو معناها في زون دو كونفور نتاعو، لازم المهاجر المناخي اللي في تشاد ولا في تونس ولا في النيجر يسمع حقوقه باش يعرف بشنو يطالب بشنو ما يطالبش، وين يتوجه وين ما يتوجهش. دونك فما اون غراند بارتي نتصور معناها لازمنا نخدموا عليها اللي هي الفولغاريزاسيون دو لانفورماسيون، لاكسي لي انفورماسيون جوريديك. نزيدوا نحكيوا عليها اكثر معناها ابار الخدمه اللي قاعده تخدم معناها en termes de plaidoyer. سيغتيرمون مش عارف، ما عرفش اسكو نجمو نسميوه حق هذا ولا حق في المطلق، على خاطر حق الحياة هذا حق يعني إنساني. on est loin de l'humanité، توا كل واحد غاطس في روحه وفي مشاكل وفي كيف ما صديقتنا نايلة تقول ça me concerne pas. يعني نحب نسأل ونتسأل على تونس. bon déjà في le magma des pays ما نتصورش انه نحن عنا une posture juridique particulière، mais juste على قليلة على المستوى متاع l'immigration interne climatique. اسكو ثم حاجة مفهومة من الباب هذا؟ اسكو ثم خاطر كان ثم حاجة مفهومة ça engage des compensations، ça engage يعني كان مثلا عباد تلزوا باش يخرجوا من البلاصة متاعهم على خاطر صارت كارثة مناخية، دونك اسكو العباد هذوكم ثم طريقة باش يطلبوا une compensation particulière ولا؟ هو في تونس مازلنا في العقوبات، خاطر تونس باغ اكزامبل توعيك اللي انت ما تنجمش تبني معناها خطوطين على الماء، ومن بعد يجي مستثمر باغ اكزامبل كيما اللي صار في قرقنا انه بني اوتيل بي دون لو. دونك لوتيل هذيك غرق وما نعرفوش احنا كيفاش تحصل. فين في قرقنا. فين ما نعرفش فين في قرقنا بالضبط. اما لوتيل هذيك غرق وبيان سور سيطالب بكومبنساسيون كمتضرر، alors que هو ماهوش متضرر، هو الرخصة خديها بطرق ما نعرفوش عليها، بطرق غير شرعية. في أنا برش حكيت مع دي بي من في تونس مع لا ديستانس هذيك مينيمال للبحر. سي فري كو إذا تتجاوز وتبني بطريقة أو بأخرى القدام بعد تصير كارثة. دونك هوني هو تحول من مضرر إلى يتحمل المسؤولية لأنه هو ما احترمش القانون. شكون يقول الكلام هذا؟ المنطق القانون التونسي زيدا
خاطر ما تنجمش تطلبي تعويض وانت اللي ما احترمتش، معناها انت اللي تعديت على الكليما، مش الكليما هو اللي تعدى عليك. انت كان ما بنيتش غادي، انت تعرف اللي انت في قرقنا فما ارتفاع منسوب المياه، قالوا لك راهو ما تبنيش غاديكا وانت بنيت، دونك تتحمل مسؤوليتك. ما نجموش زيدا كنا ندخلوا في ديسكور الفيكتيميزاسيون واحنا مسيكن واحنا تعدى علينا الكليما واحنا متضررين من الشونجمون كليماتيك. احنا زيدا قاعدين نتعديو على الطبيعه. اذا كان انت في منطقه اللي متاثره بالشونجمون كليماتيك ومن بعد انت تجي معناها تعمل اللي تحب عليه، لازمك تتحمل العواقب. دونك في تونس لازم يعرف، سامحني، اي لازم يعرف راهو ثم شونجمون كليماتيك، ويعرف راهو ثم انديبوندامون من مخالفته للقانون. على خاطر نجموا نعملوا اون ريتروسبكتيف، نشوفوا نحن في تونس عندنا مشكله في الكوت، يعني العباد بانيه على الكوت وقريبه برشا للبحر. دونك اذا كيف حمامات مثلا ولا بلايص اخرين ولا رفراف ولا يعني هذوما عباد بناو صحيح في وقت من الاوقات القانون ما كانش واضح ولا تصرفوا باش بناو. مي ابري une trentaine d'années وقت اللي قدم البحر، اسكو on peut les considérer يعني comme rescapés climatiques ولا comme لا، ما زلنا في تونس انفيت في المنظومه البلديه في حكايه رخص. ما زلنا معناش حاجه اللي تخلي فما كومبنساسيون اذا كان انت تضرر من مسألة مناخية. باش نحكي لك على حاجة انت خدمت عليها برشا وتحبها برشا ويد مجردة. كي صارت الفيضانات معناها وكي هز فيرميت معاه وبرشا مضرين، حتى واحد ما صار له تعويض. خاطر هكاك ما نعرفش نجم نوقفك توا، على خاطر ثم إدارة كاملة نتاع كومبنساسيون بالنسبة لواد مجردة. يعني أنا متأكد إنه ثم كل ما يطلع، خاطر مجرد مرة في 5-6 سنين ديما ياخو أراضي من بعد مشاكل أخرين. ثم فلاحة تتعدى على حرمة الواد وتزرع ولا تبني ولا واحد هذوكم بتتر. مي جينيرالمون الفلاحة اللي أبور دي فلوف ولا دي باسان بلايص معينين معروفين، سيدي إسماعيل مثلا في باجة ولا إذا تصير فيضانات، دونك عندهم يعني ان سيركوي ادمينستراتيف باش يطلبوا كومبنساسيون من عند وزارة الفلاحة. دونك هذه جست معلومة نعرفها. أما في المطلق ثم دي ميكانيزم واضحين في دي كا ريكورون، فهمت؟ لكن ثماش حاجة كي انغلوب ان بو لو شونجمون كليماتيك ان تيرم دو لا ما فهميش. عنا تعرفها معناها لجنة مجابهة الكوارث والمخاطر، إسا أنغلوب تو معناها مش شونجمون كليماتيك الغير شونجمون كليماتيك. أما كومبنساسيون سوا كيف ما قلت أنت معناها، وهذوما الديزون معينين اللي حاجة اوت اوف كنترول حد ما ينجم معناها يتوقعها وقتيه، بون نجم نتوقع وقتيه. أما هذوما قعدوا في ديزون سبيسيفيك معناها ما نجمش نجي اليوم معناها نقول نمشي للدولة نقولها عوض لي خاطرينا نعيش في سيشغيس عندي 5 سنين الماء ما عادش كيف ما هو، ما عنديش أكسي نفس الغلة ترى شنو أثرت لي على هرمونيتي على صحتي النفسية. ما زلنا بعاد الحقيقة على الكومبنساسيون هذا. أنا ديما أشوف تونس بالنسبة لي أنا سي ان كا ديتود فيه الحاجة ونقيدها في كل شيء en fait. ça a été toujours pour moi un laboratoire متاع حاجات توجد وساعات نجم تتعدى البلدان الآخرين. دونك ما ثماش في تونس يعني des efforts pour plaider pour reconnaître un statut متاع immigré climatique. ما ثماش. نعرف راه موضوع الإيميغراسيون سورتو في الوقت هذا موضوع حساس في تونس، اما في المطلق على القليله حتى au niveau national ما ثماش des efforts juridiques نتاع انه عباد الساكتيف pour qu'il y aurait une reconnaissance انه ثم عباد تضرت indépendamment من الزوناج من الشونجمون كليماتيك وتلزت باش تمشي لمدينه كبيره ساحليه ولا اوتر.
معناها مثلا نحكيو في الهجرة الداخلية. en fait كيف ما قلت انت تونس موضوع شيء خاطر بي دو ترانزيشن، منطقة عبور، منطقة يخرجوا منها، ومنطقة زيدا سي ان بي داكوي ولينا ديرنييرمون. دونك نتصور المجهودات والتصورات كل مركزين على الهجرة الخارجية أكثر من الهجرة الداخلية. الهجرة الداخلية قاعدة محصورة في الورقات البحثية، في لي سيانتيفيك، في لي انستيتيو دو ديزرتيفيكاسيون على شو يخدموا في لي ستاتيستيك وكل. اما ما عنيش ما فماش دي زيفور اللي يحكيوا على وضعيه المناخي حتى داخليا على المستوى الوطني. خاطر اليوم كي نحكيو هجره في تونس الناس الكل تتفجع، نحكيو على المهاجرين اللي جايين لتونس، حتى واحد ما يخمم في الهجره الداخليه اللي صايره نتاع التوينسه في حد ذاتهم، واللي هي صايره معناها عندها برشا سنين. سوف كو توا الفينومين كبر معناها، وفما مناطق اللي هجرت وسحرت معناها من خاطر المواطنين، خاطر بلوتو الأبناء نتاع الجهة هذيك خرجوا منها. باغ اكزامبل كي نحكيو على الكسرين معناها فما قرى اللي ليزي شانجمون كليماتيك، وزيد معناها الأحداث متاع التيروريزم اللي صاروا فيها. دونك وليت قايعة خالية كاريمون. العبيد مشيت سواء للساحل ولا للشمال، لما الأكثرية للساحل، ومنيش نحكيو عليش هما اصلا معناها شو اللي يخليهم يهاجروا. خاطر عبد عنده ارض وتطلع له فيها معناها محصول زراعي، ماهوش باش يخلي بليده يخرج. حتى كان فما تيروريزم، يعرف اللي فما امن يحميه، يعرف اللي هما معناها احداث مش باش يصيروا له كل يوم. دونك الحقيقة ما فماش إيفور دون سو سونس اللي نحكيو فيها على الهجرة المناخية الداخل في تونس. ما هي تلمون شوز أفير وي في تونس وبرا من تونس، في حتى جلوبال ليفل يعني. مادام الموضوع هذا نحكيو عليه نسمع عليه ديما يعني. ما هجرة مناخية ما داير اليوم أول مرة نعرف راهو ما ثماش ستاتيو جلوبال يعني اللي خلينا نفهم. ولا ينجم يكون ما عندوش بعد إلزامي على البلدان، ما هو بور ريكونيتر يعني الستاتيو به. دونك شفنا شوية جلوبال سايد، شفنا تونس. ساكا نحب نشانجي معك على حاجة ترانسفيرسال هوريزونتال بين البلدان العرب. يعني نجم يكون في شمال أفريقيا ولا حتى على المينا ريجن. ما نتصور لا ريبونس هي بيدا، ما ثماش ان ستاتيو نتاع مهاجر مناخي. ما احكي لي على الواقع، اسكو ثم كونكريتمون عباد تتحرك من البلدان العرب بينات بعضها على خاطر مشاكل مناخيه؟ الحقيقه سي ديبون من البلد. باغ اكزامبل كي نمشيو لبلدان الخليج، نحكيو على بلدان عربية وبلدان الخليج. بلدان الخليج معناها تلقاهم أكثر عبيد مضطرين من لي شانجمون كليماتيك بالسخانة اللي يعيشوا فيها. مي سا توجور كوم سا. أي أما هما عندهم لي مويان باش يعوضوا هذه كل. دونك أنا مثلا ولا غيري كمواطن من الخليج فما لي زيفي دو شانجمون كليماتيك محسوسين وواقعيين وموجودين في الواقع. اما تلقى الالتيرناتيف ايكونوميك. دونك ما ميكش باش تهاجر من بلد الى من بلادك معناها حتى بالظروف هذيك، خاطر تيزرعوا لك الصحراء وباش يصوبوا لك المطر. الامطار الاصطناعيه اللي قاعدين يعملوا فيها. دونك ولينا نحكيو زيد على لي مويان
de combattre le changement climatique. انت تنجم تكون في اقصى معناها الظروف المناخيه المشتده اي pourtant عندك لي مويان باش تجابها، دونك يوليو المواطنين نتاع البلاد هذيك ما يهجروش. دونك يقعد معناها ما بين البلدان العربيه يقعد الاسباب اقتصاديه بحته ماهيش مناخيه كيما قبل، ولا سياسيه ولا ايديولوجيه ولا دينيه ولا ماهيش مناخيه. خاطر كيما العبيد اللي تمشي باغ اكزومبل من مصر للخليج ولا من تونس ليبيا ولا من المغرب للخليج، العرب جينيرالمون معناها اللي ما يمشيش لأوروب يمشي للخليج، خاطر بصفه اقل يمشيو لامريكا وكندا وكل. دونك يمشيو لأسباب اقتصادية بحتة ويتحملوا ظروف مناخية اللي هي حتى أصعب من الظروف المناخية اللي في بلادهم. أما فما الالتيرناتيف ايكونوميك، فما خدمة، فما فلوس أكثر. اي والله سم في بونسي على خاطر اللي باش يمشي من تونس ويهاجر لكندا باش يعيش شونجمون كليماتيك. تو سا فا تشونجي بالنسبة لي باش يمشي في موا 40 دوغري، سي ان شونجمون كبير اللي هو اصعب من اللي كان موجود. اي دونك يمشي الغادي بور دي ريزون ايكونوميك على خاطر ينجم يخدم، على خاطر عنده طريقه باش ينجم يتصرف. يعني لو لين بينات لو شونجمون كليماتيك اي ليكونومي il est très important pour lutter contre l'immigration climatique. هذيك عليه بوتيتر معناها ما صارتش الديفينيسيون الواضحه، ديفينيسيون جلوبال للمهاجر المناخي، خاطر ما تنجمش تفصل المناخ والايكونومي على بعضهم، خاطر المناخ ياثر على الايكونومي، ياثر على الاوضاع الاجتماعيه. نقول حتى الايكونومي لا بروفوكي وي خاطر اليوم البلدان المصنعه هي اللي هي كي بروفوك، ولا اللي تبيع في الليسانس ولا تبيع بيعت ليسانس دونك هذوما معناها ما تنجمش تفصلهم على بعضهم. ومالوغوزمون العبيد ما همش قاعدين يخزروا الهجرة من منظور واحد، ما همش يخزروا للمناخ، نخزروا للهجرة من منظور سياسي، من منظور أمني ونسين معناها مطيحين كل شيء في الماء. حتى الاجتماعي ساعات يحضر ويغيب، سا ديبون من الاجتماعي من باب الخوف. يقول لك باش يجوني عباد يعني ما مش من البيئة متاعي. دونك والاجتماعي هو بيدو معناها لوتي بوليتيك كيما الأحزاب اليمينية المتطرفة في أوروبا اللي تستعمل فيها معناها باش تخوف المواطنين، باش ما تخليش لي بليدويي هذوما يتخدموا ياخذوا اكسبانسيون، باش ما تخليهمش معناها سو كونكريتيز. دونك كلها أسباب شائكة ومترابطة، أما اللي هي ما خليتش معناها ليسباس التوضيح فكرة الهجرة المناخية. خاطر يتلمو دوكا يتلمو ديكزامبل، يتلمو وضعيات مختلفة يعني، وهذيك اللي يخليها معناها أصعب. أما سننبيش إنه كان يصير دي سيفور أو ما باش نوضحوها، نبداو ان نحكيو عليها كيما اليوم معناها sensibilisation, vulgarisation de l'information، انه نخزروا للهجرة من مختلف معناها لي زابروش، مش كاين سيكوريتير والاجتماعية والسياسية، ونخزروا لها كاين في اتجاه واحد. دونك مازلنا عنا ما نخدموا على الهجرة المناخية ونزيدوا نحكيو عليها باش au moins تصير ليغاليزاسيون تاع ستاتيو جوريديك على الاقل. معناها خاطرنا عايشين في فيد جوريديك، هذيك عليه يقعدوا ديكا ايزولي معناها اللي ربحوا قضايا بصفه مهاجر ولا لاجئ مناخي. وانت تحكي انا نخمم فرد وقت جواك الهرجه اللي صايره عندها، ما عرفتش قداش مع الكوب والكونفرنس دي بارتي. انا راني مانيش مغروم بهم برشا، مانيش متحمس الديناميك اللي صايره غالي. مع المبدا انه ثم صرد دات كربون على البلدان المصنعه، علاش ما نخموش؟ لا جو سبيكول ننظروا مع بعضنا لي الترناتيف. علاش ما ننظروش من باب انه يعني ثم une certaine dette كيف الكربون pour les pays
اللي يعملوا لي زيميسيون، مي لي بيي اللي يعملوا لي زيميسيون بروبورسيونيلمون عندهم اون ديت دو ريسبسيون ولا نتاع ديزيميغري. يعني انت مثلا عندك ما عرفش قداش من وانا نحكي في الوقت طول في مخي باش نلقى بلدان باش يوليو يبيعوا ويشريوا في الكتاب تاع لي بينات بعضهم. ما نوضح الفكره انه البلاد اللي عندها انبعاثات معينه دونك هي على حسب انبعاثاتها عندها une obligation de recevoir un quota معين نتاع ديزيميغري. يعني تنجم تكون تكساس في شنو تكساس يوليو المهاجرين الكل في تكساس معني باكو ثم السعودية ثم الصين ثم برشا يعني. دونك يعني فكرة انه هكا il contribue ceux qui contribuent à polluer ولا au phénomène. دونك يمدوا يديهم كيف بغير ما نكبروها ونعقدوها، ما عندهم un devoir de participer à réguler un petit peu les effets نتاع الحاجات اللي qui ont provoqué. هذه معناها مشكلة أخرى إنه معناها ما تنجم تفرض على حتى دولة حتى معناها تو سامبلومون ينجم رئيس دولة ممثل دولة ينسحب من المعاهدات كما صارت مع ترامب اللي هو يأمن إنه شانجمون كليماتيك حاجة فيكسيونيل. المشكلة معناها نجم نلقاو برشا حلول، وهذه معناها حل من الحلول اللي قلتها انت، ينجموا ينظموا لي كوتا حسب لي بوزوان نتاعهم في اليد العامله ولا في لي زيتيديون ولا اللي هو معناها هذيك كديت انفير لي بيي الاخرين. سوف كو ما فما حتى اوتي يفرض عليهم معناها انه يطبقوا ولا انه يكونوا مدينين انه يرجعوا معناها للانفيرونمون ولا للكليما ولا للمهاجرين. نوضح فكرتي خير ان فيت ما فماش معناها في الشغل بلان جلوبال ما فما حتى ان اوتي جوريديك يفرض على حتى دولة تتحمل مسؤوليتها. يعني بجرد قلم يخرجوا من كونفنسيون ويكمل هو في لي زيميسيون نتاعو وكهو وما يتحملش المسؤولية. دونك يظهر لي معناها سي بلوتو الإنسانية هي اللي لازمها تلعب دورها، خاطر باش نقعدوا عايشين في فيد جوريديك ولا دي كونفنسيون بيلاتيرال ولا هكا ديكا إيزولي. دونك الإنسانية اللي هي نعرف غايبة حاليا في أي مفهوم وفرد وقت مفهوم مبهم يعني شكونهم هما وكيفاش يتنظموا وكيفاش يعملوا. دونك في غياب معناها الترسينة القانونية الدولية تقعد لنا كاين الإنسانية، نقعدوا معاملين على إنسانية العبيد اللي عندهم لو بوفوار اللي عندهم معناها الحلول، مش عندهم الحلول أما ينجموا يساهموا في إرساء الحلول بلوتو في الإكزيكوشن تاع الحلول، واللي عندهم الحرية اللي في وسط حتى منظومتهم المتشدة مع الهجرة ينجموا يخرجوا أصوات باش تندد ضد السياسة متاعهم. وي خاطر زيد اليوم معناها قاعدين نعيشوا في فينومين انه العبيد الكل رافضين المهاجرين، معناها حتى كين يستحقوهم العبيد الكل رافضتهم. دونك لازمنا نبداو نخدموا على المجتمعات من الاول باش يقبلوا فكرة الهجرة والمهاجرين اللي هي معناها سنين التالي كانت مقبولة ومن بعد تبدلت المجتمعات ووليت وتبدلت المفاهيم وكل وما عادش قابلين الهجرة. دونك باش تتبدل المنظومة السياسية ولا العبيد اللي مخ العبيد ثقافة كاملة يعني. لازم تخدم على المجتمعات وعلى الثقافة المجتمعية انهم باش يتقبلوا الهجرة، انهم باش يعرفوا شنو الهجرة المناخية. دونك فما خدمة كاملة متاع توعية. ولازمها تبدأ على خاطر لازم نتعداو من غادي ما نشهربين منها يعني. لازمها تبدأ باش نتعداو المرحلة اللي بعد على خاطر برشا مراحل خاطر il semble que ce sont des phénomènes اللي ما همش باش يوفاو على خاطر de façon la bêtise humaine ما هيش ناوية باش تهدي روحها شوية
سارست يعني كومبليكي في الاخر. ومشاو تكبر اون بلوس الفينومين معناها ماهيش باش توقف الفينومين متواصله ولي زابروش سيكوريتير ماهمش الحل معناها في دول الشمال ولا معناها نفس اللي يعملوا ترامب يعملوا فيه اليونيون اوروبيين وما خليش يظهر لي الهجرة تقف ولا كان الحل. بالعكس هي قاعدة تتفاقم معناها تتفاقم وبطرق خايبة برشا اللي كنا نجموا نحلوها بطرق أجدى وأنفع كي تنظمهم معناها المهاجرين. توا دول هذوما معناها ما عندهمش حتى ليستا في المهاجرين اللي عندهم هكا قاعدة يصطادوا في المهاجرين يلقى مهاجر ما غير أوراق أو كي يروح به البلاد وكهو ألوه كانت نجم تكون منظمة أكثر برشا زيت. قاعد نحط روحي في موقع متاع واحد عنده قرار في بلاد مصنعة ولا بلاد من الشمال وقاعد فرد وقت نتساءل انه شنية علاقتي انا ببلاد اللي جايين منها مهاجرين لسبب مناخي. دونك ça pose une question اسكو انا مساهم بطريقة او باخرى في اللي صاير غادي ولا نعرف راهو الفينومين جلوبال. دونك نجم انت امي دي زيميسيون هوني والبلدان الاخرين يتاثروا لكن فرد وقت زاد سالس لا شوز يعني ستاسيونير تنجمش تقدم فيها دي مومون انه ما ثماش حاجه سوليدير جلوبال. سي اون كيسيون دو جلوباليزي الموضوع كيف ما صار حتى لو كان باللي ديفايونس نتاع السيستم ونتاع الملتيلاتيراليزم اكتويل كل شيء حتى بالبو نتاع الحاجات لي انستيتيوشن اللي موجودين لكن في الاخر يا كو لابروش جلوبال الى كل واحد يساهم باللي نجم avec tu vois en toute proportionnalité من دوره خاطر الموضوع اللي يهم العباد الكل وموضوع يعني دي مومون انه مربوط بالمواضيع الاقتصادية والاجتماعية والسياسية والإيديولوجية وكل شيء. يعني أسون أز يتم تحديد المفهوم والكدراج متاع الهجرة المناخية على قد ما جزء من معضلة الهجرة تنجم تكون تتحل تبدأ هكاك كل يتخلط مع بعضه وتولي معاش نجم تفهم. أنا مش سيبا خاطر حاول ان جو بوينت لو دوا للمهاجرين الاخرين لكن في مبدا الهجره عامه اذا تو سبيسيفي وتخدم على دينيش معينين تنجم تعاون في المطلق يعني الهجره. وتوا انت قاعد تحكي معناها وين خامم في حاجه كي قلت باغ اكزومبل لينا معناها إن رئيس دولة وجد مي لي زيميسيون تاعي يساهموا في لي شانجمون كليماتيك اللي يخليوا دي بيي اخرين يتضرروا. ان فيت زيد لازمنا نخمموا في مفهوم الكونيه والشموليه اللي معناها ما تنجمش بلاد في العالم هذايا تعيش وحدها تعيش ايزولي على البلدان الاخرين. دونك لازم نخمموا في كيفاش باش نعيشوا مع بعضنا. هذا ديما في النظري معناها في اذا كان لنا ايميتور كيفاش باش نساهم في اموان تخفيض الاضرار اللي عملتهم. وهو سي تو تافي ليجيتيم معناها كيما صارت الكونفنسيون تاع جنيف نتاع 1951 واللي تضمن معناها اللجوء السياسي والديني والاجتماعي معناها نكملوا ان كاتريام فاكتور مناخي وتنجم تتنظم كيف ما قلت انت كيف ما الاخرين معناها مربوطين بدي كلوز معينين يقرروا شنو اللي يخلي إنسان يكون لجأ سياسي ولا ديني ولا اجتماعي كيف في المناخ. إذا كان معناها اليوم جيك وتقول اللي معناها دافع من الدوافع للهجرة هو المناخ معناها سا يكزيست
الفاكتور اللي ديجا لا المنظمة العالمية للهجرة تقول لك راهو فما مهاجر مناخي اللي يتلز انه يهاجر معناها pour des contraintes environnementales كيف دونك اللي قعدت انه تحديد هذايا بمواثيق ومعاهدات دولية اللي هي باش تخلي تجبر بلوتو مش تخلي تجبر الدول كيما صار ستاتيو تاع لاجئين اخرين يولي ستاتيو لاجئ مناخي وبهذيك معناها تتنظم حتى الفلو تاع الهجره يتنظم نوليو باش نتعداو معناها العبيد تولي باش تعدى بالادارات نتاع الدول يوليو عندك عبيد معينين تولي توجههم حسب انت البزوان نتاعك اما هذا كل يقعد في النظري خاطر فما معناها البلدان اللي عندها الهيمنة اليوم من با تأمن انه فما شانجمون كليماتيك دونك لازم ديما نقعدوا في البليدويي في الريزيستانس في نفسروا الهجرة المناخية كيفاش الهجرة المناخية عليه هذيك مهاجر مناخي ماهوش مهاجر ديني سياسي ولا اللي هو دونك فما خدمة كبيرة مازالت تتخدم ولازمها تخرج معناها من يد كاين خاطر توا اللي قاعدين يخدموا هما لي سيانتيفيك اللي يخدموا على الهجرة المناخية والا الخبراء القانونيين اللي يخدموا على اللجوء والهجرة alors que معناها هذا c'est toute une science لازم حتى لي سيانس سوسيال لي سيانس هيومين لازمها effort كامل وشامل من العبيد الكل معناها vivement même si في التصورات نتاعنا نحلموا اي مي نو انت تحكي جوست هكا بور كلوتوري تعرف راهو في العالم هذا نتاع الميغراسيون مش بالضروره البلدان اللي عندهم هيمنه اقتصاديه اللي عندهم بوفوار ويدل في وضعيات معينه في العوام اللي فاتوا شفنا راهو البلدان اللي يتعداو منهم المهاجرين ساعات هما يبدا عندهم سلطه وبوفوار على البلدان اللي يقبل المهاجرين صار في تركيا في الحرب نتاع سوريا دونك يعني c'est mieux de ne pas laisser la chose politique يعني c'est mieux de travailler sur le côté social et le côté يعني purement environnemental ou le côté humain نمشي في اللوجيك بوليتيك ملتيلاترال تو معناش برشا الحكايات هذوما في وقت انه لو دروا انترناسيونال في اخي باوقاته مي بون ما نجمو كان نوعيو نحاولوا اون بلاد بطريقه او باخرى لا اون اسبير هو صحيح جينا في معناها مش جينا بلوتو احنا توا في الليغ متاع اخيب اوقات دروا انترناسيونال هومانيتير معناها باللي نشوفوا فيه بالحروبات في اليمن في فلسطين في البقايا كل ما معناها توا اخر حاجه اخر همهم هو l'environnement اما ما نسيوش اللي فما سوليداريتي صارت صحيح هي صارت بين لي بي نور اما معناها وقت اللي فما لا فولونتي باش تصير سوليداريتي تصير كما اللي صار وقت الحرب على اوكرانيا معناها البلدان اللي دو فوازيناج وكل تجندوا قبلوا لاجئين اوكرانيين بولونيا فرنسا ايطاليا المانيا كلهم قبلوا دونك وقت اللي لا فولونتي ما تكون موجودة باش تكون فما سوليداريتي هومين خاطر وقتها ما فما حتى معاهدات نظم ما فما حتى قانون اللي يقولهم ليه يقبلوا اللاجئين الأوكرانيين اللي هما هاربين من الحرب ما سيتي لا سوليداريتي دونك ان شاء الله راوها في موضوع الهجرة المناخية سوليداريتي خاطر معنا كاين هي كحل يب يعطيك صحة انتصار عايشك عرفي سيتي هكا تعديت في الساعة في ساعة ما عندي مازالوا برشا أسئلة حكيتهم نسألهم ما بور هكا نحن يذولي أول مرة نعمل حلقة على ليميغراسيون كليماتيك ما خلاها في الحدود هذا نشوفوا الرياكشن بتاع العباد ونفهموا شنو المواضيع اللي يمكن نزيدوا نتعمقوا فيهم أكثر مرحبا بك مرة أخرى بحذانا عايشك شكرا محليات عديت في ساعة ما حسينيش بيها